الناس زمان قالوا ما تقطع الواد حتى تبان حجارو، وما تمشي في الليل حتى يطلع نهارو، وما تصاحب صديق حتى تعرف اخبارو. الناس بكري قالوا ما تخليش قلبك كيما الساقية اللي يجي يشرب منها، وخلي قلبك كيما البحر ما يشرب منها غير الغارق، وما تخليش روحك كيما الارض اللي يجي يعفس عليها، وبقى كيما السما كامل يتمنوا يلحقوا ليها. ناس زمان قالوا اللي يحوس على شباح ما يقول آح. ناس زمان قالوا الناس مع الناس والقط مع الراس. ناس زمان قالوا حتى شبع صالح وقال عشا مالح. ناس زمان قالوا هو في الموت وعينه في التوت. ناس زمان قالوا اقلب القدر على فمها تخرج الطفلة لأمها. ناس بكري قالوا اللي ما يفهم بالإشارة الكلام معاه خسارة. ناس بكري قالوا خليته ممدود وراحت تعزي في محمود. ناس بكري قالوا اللي بيعك بالفول بيعه بالقشور. ناس بكري قالوا فمي مغلوق وقلبي صندوق وربي من الفوق يخلص الحقوق، واللي يعرف عزو كلام الناس ما يهزو، وإذا حبك القمر بكمالو واش عندك في نجوم إذا مالو. عز نفسك تصيبها النفس نفسك وانت طبيبها. راح هذاك الزمان بناسو وجا هذا الزمان بفاسو، وكل ما يتكلم يقطعوا له راسو. عيش حياتك مع اللي حذاك وعرف قيمة اللي حذاك وانسى اللي نساك.